Salam alaikum, on va commencer la deuxième partie qui a la maladie liée au chromosome sexuel le plus souvent qui est X. C'est clair? Donc, cette la partie qui a la génétique de population, il y a deux cas. Il se diffère par rapport à la première. La première chose, c'est la loi de Hardy-Weinberg. Hardy-Weinberg, qu'est-ce qu'il dit? بأن كتدوي عليه على la fréquence génotypique, خاص les fréquences يكونوا H P au carré plus 2PQ est égal plus Q au carré est égal à H est égal à 1. Ou la fréquence allélique, P زائد Q est égal à 1. Sachant que هاد P au carré ou la P dominant, Q récessif, هاد 2PQ هي hétérozygote, حتى هادي راه بحالها la même chose D وهذه حتى هي نقولوا R يعني ريسيسيف. داكوغ هادو هما لي كونديسيون ديال هاردي-وينبرغ عاده باش لا بوبولاسيون اللي خاصها تكون اول حاجه خاصها تكون ايديال. سي كلير. دونك اسيدي ملي كندويو على لا مالادي لي او سكس او بيان لي او كروموزوم سيكسويل اللي هو اكس كاينين دو كا. حنا عارفين بان لو جينوتيب انا كندوي لكم على لو جينوتيب ديال لو مال il se diffère par rapport à la femelle. Le mâle a XY ou la femelle a XX. Donc, le mâle, il peut porter il peut porter seulement un seul. On considère par exemple un petit M. Par rapport à la femelle, il peut porter جوج. ما عندهاش مشكل. Donc, دابا هادي اللي جينا نبغي نكتبوها على شكل يعني هاد ليكريتور اللي كيكتبها يعني تمونسونيها هاد لا لوا د هاردي-وينبرغ نلاحظوا بان F M صغيره il correspond à Q au carré. ما عندهاش مشكل. دونك هاد لا لوا دو هاردي-وينبرغ il est compatible avec les femmes avec les femelles يعني ما عندهمش مشكل. بالنسبه لهم اش عنده هنا عنده غير x donc on peut écrire seulement petit m بحال هكا qui correspond à Q. donc d'après هاد لي نوسيون اللي قلت دابا كنلاحظوا بان لا لوا دو هاردي-وينبرغ est appliquée pour les femmes وبالنسبه les hommes il n'est pas applicable. دونك لو كالكول من غنبغيو نحسبو ونخدمو شي اكزرسيس راه ما غيكونش لا ميم شوز. يعني ملي نقول لك حسب ليا يعني لا فريكونس جينوتيبيك او بيان لا فريكونس اللي غتصيب لينا لي مال بارابور او فام راه ما غتكونش بحال يعني هذا غيكون عندهم واحد البورسونتاج وهادو غيكون عندهم واحد لو بورسونتاج. هذا بروميير كا. عقلوا عليها واحد بتيت انفورماسيون نحطها لكم هنايا. ملي كنت تكون عندي واحد لا مالادي ريسيسيف وهنا عندي دومينون. ملي كنقول لك دومينون و ريسيسيف يعني انا باش كنخدم غير بكيو عقل عليها. وملي كنقول لك دومينون كنخدم ببي. ولكن انا ملي كنبغي كنكومباري لي جينوتيب يعني هنا خاصني نخدم بي كيو او كاري وهنا خاصني نخدم بي او كاري زائد 2 بي كيو. سي كلير. دونك سيدي لا كيسيون كي سو بوز كيقول لك شكون اللي كيكون مريض بزاف ملي كيكون عندي لاليل ريسيسيف ou bien la maladie est portée sur مثلا est récessif يعني l'allèle responsable est récessif. هنا شكون اللي كيكون مريض بزاف واش لي فيميل او بيان لي مال. وهذه غنجربوها هذه غنشوفوها سورت ديكزارسيس. غالبا كيكون لو مال هو اللي غالب يعني هذا هو اللي كيكون عنده إلفي وهذا كيكون فابل. علاش؟ حيت هذا عنده ان سول كروموزوم كي بورت هذاك لاليل ريسيسيف يعني دغيا غتبان فيه. بالنسبه لهادي واخا يكون عندها لاليل ريسيسيف لكن هذا دومينو راه غتخبيه يعني سورتو الا كان هيتيروزيغوت. سي كلير. داكشي علاش كيكون عنده الفي عند لو مال يعني الا كانت قال لك لا مالادي ريسيسيف ولي او سكس الا كانت لي او سكس وكانت لا مالادي ريسيسيف يعني لا مالادي توش لي زوم بلو كو لي فام يعني كتضرب بزاف لي زوم بلو كو لي فام عقل عليها. ولكن الا كانت عندي لا مالادي دومينونت هذه عندها دو بوسيبيليتي غتكون مريضه الا كانت هيتيروزيغوت وغتكون مريضه الا كانت هوموزيغوت. دونك هذه كيكون عندها الفي ولا كيكون عنده فابل حيت هذا عنده دو بوسيبيليتي. يا اما غيكون مثلا يا اما ام صغيره ولا ام كبيره. دونك حنا دابخي هادشي كامل ان لي مال ما عمرهم ما كيكون عندهم 2 بي كيو كتكون عندهم بي او كاري زائد 2 بي كيو زائد كيو او كاري كتساوي 1. هاد لا لوا ما عندهمش يعني لا لوا دو هاردي-وينبرغ كي ني با ابليكي بور لي مال عندهم غير بي ولا كيو كتساوي 1 صافي. هادشي اللي عندهم. اما هادو عندهم لي دو. سي كلير. دابا هادشي غنشوفوه في لي زيكزارسيس. هادشي عطيتها لكم كوم سورت دانفورماسيون اللي خاصكم تعقلوا عليهم. دونك غناخذوا دابا ليكزارسيس هنايا. قال لك اسيدي
L'aphavisme est une maladie liée à une anomalie de l'enzyme glucose 6-phosphate, ainsi de suite, ainsi de suite. نعطيكم واحد l'arbre généalogique قال لك déterminer واش يعني la maladie est récessive liée au sexe ولا لا. هنايا ساهله باينه عندنا لي بارون سون سان وعطاونا واحد لا ديسوندونس كي اتان عطاونا واحد لو فيس كي اتان دونك لا مالادي اي ريسيسيف. كيفاش كنعرفوا واش ريسيسيف ولا دومينون؟ كانوا عندي كاع لي جينيراسيون كي سون اتان يعني لا بلوبار دي كا كتكون لا مالادي دومينونت. ولكن الا كانت عندي واحد لا جينيراسيون ولا دو الى اخره يعني بلوز او موان يعني كانوا عندي دي بارون كي سون سان وعندي غير لا ديسوندونس واحد اللي اتان عرف لا مالادي اي ريسيسيف. دونك هنا لا مالادي اي ريسيسيف مزيان. ثاني حاجه بغينا نعرفوا واش ليي او سكس ولا لا. هنايا ما تشوفش ليا في لارب جينيالوجيك، شوف ليا في هذاك يعني لا فيغور اللي كاينه ادغوات داكور كاينه اغوش سي كلير. دونك هذيك هي اللي غتشوفها، هذيك اللي ريبريزونط واحد لاباري كتسمى ليليكتروفوريز. هذه الالكتروفوريز هي اللي كدير لنا الميغراسيون ديال لا دي ان داكور. حنا في هذا ليكزامبل ديال لارب جينيالوجيك عندها واحد لو بوت دو ديتيرميني سي هذاك لاليل اي بورتي سور ان كروموزوم سيكسويل او با. باش كنعرفوه كنشوفوا لو مال، عندك لو مال اللي خاصو يبورتي دو كوبي ديال لي زاليل كتعطيك واحد لو سامبول هذاك لي تري هذاك اللي ريبريزونط ان سول اليل. هنايا كيبان لنا لي فيميل يعني كتشوفوا لي سامبول الفوق واحد جوج ثلاثه اللي ريبريزونط يعني لو سامبول ديال المال ولا فيميل. لو مال كيبان لنا ديما عنده غير تري واحد، بالنسبه للفيميل كيبان لنا ديما عندها جوج، يا اما يكونوا واحد هنا واحد هنا واحد، ولا كيكونوا يعني اونغرا غروبي مجموعين في بلاصه وحده. دونك ملي كيكون لو مال عنده غير تري واحد اون بو كونكلور بان هاد لا مالادي اي بورتي سور الكروموزوم سيكسويل اللي هو اكس، يعني راه بورتي سور الكروموزوم سيكسويل. علاش؟ حيت خاص يكون عنده دو كوبي باش نعتبروه اوتوزوميك. كنا كان لو مال عنده هنا وعنده هنا غنعتبروه اوتوزوميك، بما انه عنده غير كوبي وحده غنعتبروه سيكسويل. سي كلير. دونك لا مالادي هنايا اللي ريسيسيف و بورتي سور الكروموزوم سيكسويل. هنا ماشي لو بوت ديالنا، حنا غنمشيو ليكزارسيس ديال اللي عنده علاقه بلا جينيتيك بوبولاسيون. قال لك اسيدي لو فافيزم est une maladie très répandue dans le monde. La fréquence de l'allèle responsable de cette maladie dans une population est de 1 sur 20. نكتبها هذه كما قلت sur 20. دونك لا ميثود اللي خدمنا بها قبيله كما عرفتوا اول حاجه اش درنا حسبنا كي او كاري. من بعد اش كنديروا كنحسبوا كي كنديروا الغاسين، ومن بعد كي كنابليكيو لا لوا د هاردي-وينبرغ كي كوريسبون ا كوا بي زائد كي ايت ايغال 1. دونك كنحسبوا بي، ومن كنحسبوا بي سيدي من بعد كتحسب بي او كاري و 2 بي كيو، و كي او كاري ديجا حسبتيها، يعني في الاخر كتحسب لا فريكونس جينوتيبيك. سي كلير. واش كاين هاد الميثود واش نابليكيوها في هاد لوكا ديال ليزون او سكس؟ لا، يعني خاصنا نديرو حاجه اخرى. شوف معايا مزيان. دونك اسيدي غنخليها بالسورت دو بورسونتاج ونكملو لا كيسيون. قال لك اسيدي هنايا كالكولي لا فريكونس دي زوم اي دي فام مالاد كو ديدويزي. انا عاودت السؤال. شوف اش خاصك دير اسيدي؟ عندك 1 sur 20. اول حاجه اش غتحسب؟ لا فريكونس دي زوم مالاد. مالاد يعني قال لك راه لا مالادي ريسيسيف، خاصك تعرف هادشي، يعني غتخدم غير بلي زالير ريسيسيف. وقال لك لا فريكونس دي فام كي سون مالاد عقل عليها مالاد يعني غتخدم غير بلي زالير ريسيسيف. انت باش تهني راسك وتجي تسهلها على راسك ديريكت، انت عارف بان دابخي لي نوسيون ديالك غتجي هنا غتكتب اف اكس يكغيك. غتقول لي مسيو كتبتي جينوتيب. لا سيدي انا خاصني نكتبها بحال هذا الشكل حيت هذا هو لوكال اللي كاين، وحنا عارفين بان لاليل ريسيسيف غيجي غيتفيكسي هنا مثلا. دونك il correspond à combien هذه؟ il correspond à Q، حيت ما عندهاش كي او كاري. لو مال ما عندهاش كي او كاري. علاش؟ حيت il n'applique pas la loi de Hardy-Weinberg. دونك هاد كي او كاري هاد كي il correspond à 1 sur 20. ديريكت غتجي غتكتبها غتقول لي 1 sur 20 ديريكت كي est égal à 1 sur 20. سي كلير. بالنسبه لي فام غتجي غتكتب ليه اف il correspond à x بما انهم ils sont malades يعني غيكون عندهم دوبل ريسيسيف. واش لي فام ابليك لا لوا دو هاردي-وينبرغ؟ وي. دونك il correspond à q au carré. دونك واش غنديرو q au carré كتساوي 1 على 20 وغنديرو لها الغاسين؟ نو سيدي انت ديجا عندك q est égal à 1 sur 20. دونك انت غتمشي بلانفيرس غتهز هادي 1 على 20 وغدير ليها كامله الاو كاري غتعطيك 1 sur 400 سيدي، وها هو الجواب احنا حسبناها. واش سي كلير. دونك اسيدي دابا اش بقى لينا؟
دابا حنايا بغينا نلقاو بي ديجا حنا عندنا كي، دونك اش غتجي هنايا غدير سلون لا لوا دو هاردي ومبورك غنحسبوها بالنسبه لهادي، حيت انت غتحسب بي بالنسبه لهادي. دونك اسيدي غتجي هنا غدير لي بي بلس كيو ايت ايكال 1، دونك بي ايت ايكال 1 ناقص كيو كتساوي اش 1 ناقص 1 على 20، دونك غتعطيك لا ريبونس. سي كلير. دونك اسيدي هادشي نقولو بين قوسين دابا لحد الساعه جاوبنا غير على لا كيسيون الاولى، هي كالكولي لا فريكونس ديال لي زوم اي لي فام كي سون مالاد. دابخي هاد قال لك كو ديدويزيفو ما جاوبناش عليها. كون فو فويي هنا لا فريكونس ديال لي زوم شحال 1 سور 20 ولا فام 1 سور 400. رجعت معكم في الاول قلت لكم اش لاحظ دابا ان ملي كتكون عندي لا مالادي ريسيسيف ولي او سيكس سور لو كروموزوم اكس، كنلاحظوا بان لي زوم ديما كيكونوا هما لي بلو توشي، يعني لا مالادي توش لي زوم بلو كو لي فام. ديما كتكون عندي ريسيسيف لي زوم هما اللي كيكونوا مضرين بزاف. عقلوا على هاد السوق دانفورماسيون. لكن عندي دومينون كيكون لانفيرس، وكتسهل على راسك ديما شي في لي او سيكس هذيك لا فالور اللي غيعطيوك اعتبرها هي ك، لكن ريسيسيف. لكن دومينو كتهز ديك لا فالور كتعتبرها هي بي، وكتبدا الخدمه ديالك وكتجي هنا وكدير اوكاغا وكتبقى تحسب كما بغيتي. لا كيسيون الثانيه سيدي قال لك اش؟ قال لك كالكولي لا فريكونس دي فام بورتوز دو لا مالادي. قال لك بورتوز، عرفتي شنو هي بورتوز؟ بورتوز انهم خاصهم يكونوا هيتيروزيغوت، حيت هما هازين لاليل دومينون ولاليل ريسيسيف، يعني هذه كتسمى بورتوز حيت غير مالادي ريسيسيف غير ناقلين للمرض. سي كلير. دونك جينوتيب ديالهم كيفاش غيكون اكس اكس، ولكن اش كيكون عندهم هنايا؟ غيكون عندهم هنايا غران تام بوتي تام، وهذه كوريسبون ا 2 بي كيو. دونك اسيدي باش تحسبها ساهله، غادي هنا يا سيدي وغدير 2 فوا اش بي ديجا حسبناها هي هذه، دونك كتساوي تقريبا 19 على 20. ديروا كالكول، غادير هنا 19 على 20 فوا 1 سور 20 وغتعطيك لا فالور ديالك صافي. غير بهادي كتجاوب هادي. دابا في لوكا العكس، يعني الا كنا كان دومينو غدير هادي بي وغتحط ديك لا فالور ديال هذاك الشيء اللي قالك على حساب لا مالادي تحطها هنايا، وهنا غدير بي او كاري. شوف معايا هنا غدير حيت قال لك لا مالادي الا كانت مالادي غدير بي او كاري زائد 2 بي كيو. بي او كاري حيت ديما بي او كاري ما كتكونش بوحدها، كتكون مع 2 بي كيو. حيت مثلا لا بيرسون كان مثلا اطاو كانت لا مالادي دومينون، حيت واخا يكون هيتيروزيغوت راه غيكون مالاد حيت هو راه هاز لاليل دومينون. داكشي علاش كنديرو بي او كاري زائد 2 بي كيو كتساوي هذيك لا فالور غنديرو هنا. المهم غنديرو واحد الكالكول يعني في شكل خاصك تخرج كيو الى اخره، وهذيك سي غار في هذا لوكا ديال ليو او سيكس. سي كلير. في الاولى ديال البارتي ديال الاوتوزوميك ريسيسيف كيقدروا يسولوها، هنا كيعطيوك ديما لا مالادي ريسيسيف كتخدم بهذا لونشينمون كيكون ان بتي بو فاسيل. ولا قال لك حسب لي مثلا لو نومبر ديال لي زانديفيدو ديال كذا، انت ما كتكون ديجا حاسب كي او كاري، وبغينا النومبر دي زانديفيدو مثلا واحد لا بوبولاسيون فيها 2000 ولا مالادي اصلا هي ريسيسيف، وقال لك حسب لي شحال من واحد، راه غادي تزاد لا فريكونس وغتضربها في هذاك لو نومبر وغتلقى تيجاوب. سي كلير. نتمنى ان هاد لا بتيت فيديو تكون مفيده لكم، ولا بروشين.